البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم les parfums اللي خديت في هاد ال période ديال البرد. هادو شوية قاصحين، وصراحة اول مرة غنجربهم، يعني كومونديتهم ما شميتهم ما والو، يعني غير على حساب les avis اللي كنشوف في تيك توك وكنشوف في البينترست وكنشوف زعما بينترست كيحطوهم تصاور، وفي انستغرام والبنات كيبارطاجيو les avis ديالهم. اول حاجة خديت هي نبراس، اكثر بارفان يعني مشكور من العالم كامل، كيقول لك هذا احسن parfum dupe ديال بيلي ايليش. غنوريكم كيفاش كيجي. انا déjà فتحته، déjà استعملته. هانتو كيجي مع هذا الكتاب. المهم هذا الكتاب فيه غير دوك les parfums اللي كيبيعوا، وهذا كيجي على هاد la forme. نوريكم، عاود نحلو معكم باش تشوفوا كيتحل بحال هكا. شفتوا زعما حتى ال packaging ديالو زوين، تعطيك cadeau ولا هذا كيبان هماوي. صافي، هذه هي البارفان. هي في الاول ملي كترشوها كتجيكم في الاول قاصحة صراحة داك الاول، داك الرشه الاولى كتجي فيها ريحه قاصحة، كتجي بحال ريحه، ما عرفتش كيفاش نشرح لكم الريحة ديالها. كتحسي في الاول بحال ريحه les épices، بحال القرفه، بحال في الاول. من بعد ملي كتبرد كتولي زوينة، كتولي تشمي ريحه الشوكولا، ريحه اكثر كتولي تشمي الريحة ديال الشوكولا. زعما هادشي les notes اللي بقيت عاقلة عليهم. ثاني حاجة خديت هي هادي اريستو نوار، هادي ال dupe ديال فيرساتشي كريستال نوار. هادي البنات واعرة صراحة الله، انا بديت كنستعملها في الاول مني رشيتها قلت نايش هاد الريحة، ما حملتها ما قبلتها. ولكن البنات ملي كتبرد كتولي خطيرة. في الاول ملي كترشيها ريحه البزار، في الاول ديك الرشه الاولى كتعطيك ريحه البزار مجهده، une fois كتبدا تهبط كتولي تشمي فيها ريحه الكوك، ريحه بحال محمضه، بحال المهم واحد الريحة sucrée زوينة وبارده ديال زعما البرد. دابا نحط لكم les notes الا قلبتوا على les notes ديال كريستال نوار. وهذه اكثر بارفان جاوني عليها les compliments، زعما ملي كنديرها كيبقى يقول لي ريحتك زوينة، ريحتك واعرة، شنو الريحة اللي دايرة. واخر وحده توقعت انا زعما غادي يجوني زعما عليها زعما تعجب البنات والناس اللي كيوقفوني، هي هذه. اغلبية كنت كنقول زعما نبراس هي اللي غتكون عندها اقبال اكثر، ساعات بقات هذه. شنو اخر عاوتاني؟ كنستعمل هادي كناخذها من اوريفلام. هادي جورداني اسينجيا ولا اسينجيا ولا المهم راكم عارفين جورداني جولد.